عم صلاح. انا بجنبك، مش مشكله. توا السجن باليرمو كيفاش وبرا؟ والله عام 82، عام 81، 82، أنا وقتها، فهمتي ولا ليه، في باليرمو في فيا برنشيبو البالاغونية عندي حانوت نبيع فيه السلعة اللي تشتريها العرب، هكا السراي، هكا الطريات، وتعرف اللي يصنعوها توانسة. حانوت ولا بس. سخفت على مواطن ما نقولكش عليه حتى ماني جاء، الله يسامحه، وخدمته معايا وسكننا معايا، ولا من وراي يدور في السلعة البيضاء وانا لا على بالي ليش. يوما ما والله هكاك لا نعلم لا ندري وتسقط علينا ال carabinieri، هز ذاك الفوق، هزينا دخلوا لوجوا طلعوها فارينة بيضاء. شنو هذه؟ قال لي هذه كوكايين. قلت له شنو الطلياني الكوكايين؟ قال لي comme l'héroïne. قلت له البسيسه الروينه. قال لي انت تمشي ال laboratoire تراها بسيسه، وفي بالي الروينه، احنا ما البسيسه نقولوا لها روينه. قال ايه صحيح. لا يطلع طلعوني فك الالفا روميو ونكزوا بي الحبس لوتشاردوني في باليرمو. بيني بينك اخويا، الحبس كي دخلت لل réception، باب الاستقبال، نجم تقول اوتيل على حسب. لفت نلقى ال basket، من غادي ناس في ال foot، منا piscine يلعبوا بك ال piscine chauffée. شنو هذا؟ يعني غالطين جابوني الحبس ولا الاوتيل؟ قال لي ايه هات اعطيناك الاوراق والامور والسبكه وواحد ومش تطلع nella terza piano، troisième étage، nell'appartamento dello straniero، alors l'appartement des étrangers. ستر ربي وخيك، طلعت للطابق الثالث نلقاها appartement تاع الكل، افغان، مراركه، مصارى، توانسه، كذا. chambre 14 هذا مش يحطوني فيه، نلقى فيه زوز المان وواحد تونسي، مازالت الذاكرة، هذا سمير من باب سيدي عبد السلام. فنكت فك ال chambre، لحظة دخلت شوف الوضع في ال chambre، نلقى صحيب الكوجينة دبوسة الغاز والغاز، ونلقى الفريقو بلاستيك عنده هكا. حليت البيرس اللي قلت له صاحبي نشوف شنو فما. حليت نلقى بادن كي الحليبك الباكوات وهما بتاع درنجة، نلقى البيرة فرصة هاي طولها تبرد. يا ودي قلت له اني نراه في ال piscine وال basket وال hand، وزيد طلعت لل chambre نلقى الشرب ونلقى البيرة، يعني فين تو؟ حبس ولا في منتزه؟ قال ما زلت ترى، اقعد هكاك. زدنا نصايب ساعة يجيو ال carro هاك اللي chariot جايبين ال linge، عطاوني أربعة ملاحف وزوز غلافات متاع مخادم. شنو هذا؟ قال لي انا بياسك حط جديد تو برسك الملاحف. لحظة جاي ال chariot الأول جايب الدجاج، قلت له ناخذ؟ قال على كيفك، جاي اللي وراه نتاع اللحم ولا بعده نتاع الحوت، اختار اختار. قلت له ولا ياخذ الانواع الكل؟ قال لي حر، a tua disposizione. عبيت ال poulet وبعده الستيك وبعد ال fresh fish. علاش؟ قلت انا بلاصه هذه غايب عليها عندي 3 سنين ندعك البرا، شبيني ما جيتش من الاوائل يا وخي؟ شنو حوت وشرب وملاحف وتلفز و basket، هذه نزيد عليها يعني. هاي عجبتني الوضعية هذيك وقضيت ما يقارب 10 أيام يا صاحبي. لحظة كل الألمان قالوا مش نعملوا تنقيزة فوق الشباك، مش طيش رواحكم. الواحد الخيرات الكل هذه ومش طيش رواحكم ولا بال؟ قالوا لا عاد، الدخان بالفلوس كان عندك والشرب بالفلوس، صار مش بلاش. لا اظن الزوز لا بالفلوس، عندكش هنا في الخزينة فلوس تاخذ تحب، ما عندكش اظن الماكلة وانا قدامك، ال basket، شيخ حياتك مالش نعمل. طلعوا الالمان فك الشباك، جاء المدير عمل مطلوات اسعافات اوليه على في صوره ما يطيشوش ارواح كذا، وقالوا لهم was machen Sie؟ شنو تحبوا؟ قالوا لهم ich bin präsentieren kein Geld brauchen Zigaretten und trinken Wein. So ما عندناش باش نشربوا وباش مش نتكيف. المدير قال jetzt ich sprechen mit l'ambassade، تو نجيب لكم سفارتكم وتفض لكم مشاكلكم. لحظة تليفونات ضربت وتجي كعيبة ألمانية تاع l'ambassade، شدتك البوق بيدها، قالت لهم فهمت شنو طلباتكم؟ قالوا لها ich hab kein Geld trinken brauchen. قالت لهم zurück nach Hause، ارجعوا ل chambre كم noch bezahlen، ها مش نعطيوكم اسيدي. قداش القيمة؟ 800,000 mila lira، 800 mila lira al mese، في الشهر 800,000. عوموا بحركم اشربوا شيخوا، المهم ما تخليوش راية الألمان، العلم اللي هو مش يهان في صورة الدفوق. رجعوا، صبت لهم tout de suite ال mandat. جاء السيد اللي بال spesa، قالوا له برا عبي لنا صنادق وعبي لنا زوز ستيك وركحنا زوز ستيك امس ومريت شاخت الامور بالعنبر. لفت لصاحبي هذا من باب سيدي عبد السلام سمير، قلت له شنو رايك سمير نقزوا واحنا غدوه ولا الشباك؟ قال لي والله امور هذه اللي كان ولات هيك خلينا نجربوا احنا بابا. الصباح صبح النقز وخايف كالعادة اطراف الصحة، ما ملصت روحي ما الشباك الا ورك سمير بالجنب. هذا رجع المدير حط المطلوات، قال يا شنو النهارين هال chambre هذا كل مرة يطلعوا لنا زوز عصافر. Allora cosa vuole؟ شنو تحبوا؟ قلنا له شنو نحبوا؟ نحبوا ال consolato della Tunisie مش تجيب لنا 800,000 ونشوفوا باش ناخذوا per fumare، per bere allora. قال comunque stare qua، قالوا هكاك ora mi chiami l'ambassade. من نبعث. لحظة التليفونات ضربة وجينا كعيبة عم يوسف هذا بقلوطي وقياد وفاليجة معاه هاك ال valise diplomatique، قل طهار جاي مش طهرنا. غزر هز راسه ويلقانا مكبشين. الله يعينكم. شنو والله عيننا يا شيخ؟ ندهنوا احنا تو. الله عينكم، الله يعينكم. قلنا له باقي تعاود فيها، اش بيكم لاباس؟ قلنا له اه مش تعطيونا طرف مصروف ناخذوا الدخان وناخذوا la bière. بالله هني ناقصين مصروف. قلنا له شيء كعبة قديش طالبين؟ قلنا له انا الالمان عطاوهم ولامس 800 الف امورهم هانيه، انتم ما مش نزيدوكم ولا يزي. قلنا له تعمل مبروك يا سي القنصل، فماش بلاصه غادي عاد كان فما 800 وكعبات بيرة وباكو مارلبورو، يعني الفاليجة تو كسرها ومعاكم في وسط. ايش طالب توا يا سيدي؟ طالب من نحاور المدير يدخلنيش معاكم. بالله الله لا ترحم اللي زرع ولا ترحم اللي اعطاك الفاليجة ولا تبارك. مدير الوضع مش هو احنا نرجعوا عليه بغش وواحد كذا. E che è successo? قلنا له sì، che è successo? Non vuoi dire l'ambasciatore come parla allora? Che parla? قلت له anche lui cerca un plazzo per stare con noi nella stanza in galera. Oh sì، قلنا له eh sì. Allora قال entra nella stanza, je penso io, ora faccio tutto io. Che cosa? Allora sta arrivando ora nella stanza. قال أنا جايكم جاء. قال انت برا امشي الكوجينة اخدم، وانت برا شد القفاف من ال greffe دور على الشنابر، والإدارة متاع السجن مش تعطيكم 800 دينار. شدك القنصل متاعنا بفاليشته ب bagage طلعوا حتى من باب الحبس، وقال له ان شاء الله ماسك يضربك اول كرهبك كسرك بياربك. يا مواطنين السيجارة ولا تحب ترقد معاهم؟ منتزه جاية ها فينيسيا مش ترقد هذا يا حب مستويات. الالمان قال الرايه ماذا بينا ما تدهنش هذا، واحنا قال نحب نعمل ربطي فاليجا، قال ندور بها نشبه ايش قاعد نعمل. يعني القنصل روح. القنصل حاجته بربطيه. والمسجد. ها انا فاهم.